السلام عليكم، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله دوم بخير. اليوم البارحة يعني حولنا ذن الاربع فراريج اللي كانوا بالقفص مال الفناجس، حولناهم هنا، بعدهم ما متعودات، معزولات. وهذول قبلهم، هاي وحدة، هذول اثنين، وهذا الديج من الفراريج، ما شاء الله زين صحتهم هسه اكلوا. وهذا السيفسات، كان الجو حار، دمرنا دمار الحر، حر مو طبيعي. هذا نعمل الدجاجات، هذا على وشك تبيض، خلال اسبوع 10 ايام راح تبيض. هذا البراهمة. الكتاكيت مالات واحد مخليهن يمي لحد الان ما اجي، خابر على الدق عليه ما قاعد احصله. هذول الوصل بسيفس. هاي اخر وجبة كتاكيت، دجاج عرب وبراهمة. فروشتين عرب، ديك دجاجة. هذا السيفس، الدنيا حارة، مأذينا الحر، نموهم ضعيف لأن الجو حار. العلم الصبح رشيت القاعية، رشيت الحديقة، الجو حار. مكان وسخ لكن الدنيا حارة، ما أقدر أنظف. ما شاء الله صحتهم زينة هذولا، بس عندي كم واحد يجي غافيات من الحر، يعني مو مريضات، جو حار بتشوفوا غافي ما له خلق، واحنا محترقين. هذا برقيبة ديج، اخذت 4 بس بقى واحد منهم. هذول الجدد حولتهم. قال لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة، اهم شيء الاشتراك ليصلك جديد. مقطع فيديو هذا ننزله بالشهر مرة او مرتين، ننزل ريلزات مقاطع قصيرة. أريد منكم الاشتراك والتفعيل، وصعدونا القناة، صار لها فوق السنة لحد الآن ما وصلت 500. لا تنسون اللايك والاشتراك. مع السلامة.